أهلا بيكم. معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. والديكور اللي هنعمله النهاردة زي ما حضراتكم شايفين كده. أول حاجة بنجيب الستنسل وبنبدأ نجيب معجون حوائط، سواء معجون مخصص للديكور أو معجون حوائط عادي خالص. أي معجون ممكن ينفع، بتضيف عليه بس غيره أبيض بحيث اللي هو يبقى معجون قوي. بتبدأ تجيب الستنسل وبتعمل الشكل المطلوب حسب الستنسل اللي عندك. زي ما حضراتكم شايفين، يعني انا هعمل شكل المربعات ده. وبعد كده هسيب جزء في الجنب اليمين من تحت، والشمال من فوق زي ما حضراتكم شايفين. وقبل ما المعجون يعضم او ينشف هبدأ اخد الطروف، زي ما حضراتكم شايفين. هبدأ انعم الطروف علشان الديكور اللي معانا هيبقى مطلوب اللي احنا ننعم الجزء اللي في الزاوية زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا مش بتسيب المعجون ينشف، انت بتعمل الشغل ده قبل ما المعجون يعضم، يعني بعد ما تعمل الستنسل على طول. بعد كده بنجيب دهان بلاستيك مطفي وبنضيف عليه لون جملي وبني، وبنبدأ نعمل لون أرضية لون جملي غامق. دي بتبقى بطانة للون اللي احنا نشتغل عليه. طبعا بعد الجفاف، يعني بعد ما المعجون بينشف مش أقل من 6 ساعات، بتبدأ لو انت عندك وقت هتسيبه 24 ساعة أفضل يعني. بعد كده بتصنفر وبتبدأ تدهن اللون الجملي. أنا بدهن ليه اللون الجملي؟ بحيث ان انا هدهن بعد كده لون ذهبي، فانا بعمل ارضية او بطانة تكون قريبة من اللون الذهبي، بحيث اللي هو يغطي معايا بسرعة وما ياخدش خامة كتيرة من اللون الذهبي. ببدأ أدهن زي ما حضراتكم شايفين الجزء كله، وبعد الجفاف بنسيبه طبعا ينشف. وبعد كده بنجيب دهب مائي وبنبدأ بعد ما الحائط نشف، بنبدأ نديله وش واحد ذهبي مائي. طبعا انت عامل الأرضية غامقة قريب من اللون الذهبي، فمش بتاخد معاك أكتر من وش. لكن لو انت عامل الأرضية بطانة بلاستيك مطفي أبيض، هتديها طبعا وشين ذهبي عشان يستر معاك. زي ما حضراتكم شايفين كده بنبدأ ندهن الحائط. بعد كده بنجيب مادة الجليز، دهان ديكور زيتي. دي طبعا مخصصة للديكور بطيئة الجفاف. ببدأ اخد شوية من الخامة زي ما حضراتكم شايفين كده، وبجهز لون معايا بني واسود، بحيث ان انا هعملها لون بني غامق. بحط درجة اللون البني، ببدأ أقلب كويس جدا، وبعد كده بضيف عليها نقطة لون أسود زي ما حضراتكم شايفين، بحيث ان هي ما تبقاش بني منور قوي أو فاتح، تبقى بني غامق شوية زي ما ظاهر قدام حضراتكم. هبدأ أدهن الجزء اللي احنا هنشتغل عليه، أدهنه بفرشة أو برولة صغيرة، يعني أي حاجة مش تفرق. المهم اللي انت توزع الخامة بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا مادة الجليس دي مادة بطيئة الجفاف، بتنشف ببطء، فبتقدر تشكل بيها اللي انت عايزه وبتعمل منها الديكورات اللي انت عايزها. بعد كده بجيب قطعة سفنج وببدأ امسح كل الجزء. طبعا انت بتمسح كويس جدا، وهو بيعمل تظليلات وبيخلي البارز منور شوية زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا احنا عملنا لون بني، ادينا نقطة الاسود دي بتفرق جدا في الشغل معانا. ما بنلونش بني بس، نقطة الاسود بتكتم شوية، بتدي شياكة في الشغل. وزي ما حضراتكم شايفين بعد ما مسحنا بالقطعة الاسفنج شكلها بقى ممتاز جدا. بعد كده بنجيب معجون وبندي لون جملي واسود وبني، وبنقلب كويس، بنعمل لون غامق بالمعجون زي ما حضراتكم شايفين كده. وبنركن المعجونة اللي احنا عملناها دي وبنعمل لون افتح شوية بالطريقة اللي حضراتكم، نحط اسود وجملي، وبناخد شوية من نفس اللون علشان يبقى برضك اللون بنفس الدرجات زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني بنعمل لون غامق ولون افتح شوية او افتح كتير. بنبدأ باللون الغامق، بنبدأ نوزع بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها في الزاوية بتاعة الشغل زي ما حضرتك شايف كده.
طبعا الشغل اللي هنعمله ده هنعمله على الطروف اللي احنا سبناها سواء فوق او في الزاوية اللي تحت. وبنبدأ بالمالك نوزع المعجون، ما بنخليش حاجة بارزة. طبعا بنعمله مرة ونسيبه يشد شوية، وبعد كده بنضغط عليه بالمالك ضغطة كويسة جدا، اليد البلاستيك اللي معانا بنبدأ نضغط عليها، بتبدأ توزع وبتسيب أثر بسيط من اللون الذهبي. وبنبدأ نكمل بنفس الطريقة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا أنا شغال بمعجون عادي خالص، معجون حوائط، بس بضيف عليه شوية غيرة أبيض عشان يبقى قوي. انت ممكن تشتغل بأي معجون عندك، مفيش مشكلة، مش لازم تجيب معجون مخصص يعني. بتبدأ تساوي كل البوارز اللي موجودة في المعجون. والستنسل ده من شركة الندى، موجود متوفر في العتبة وموجود في أماكن كتير. لو أنت احتجت يعني اكتب لي في كومنت وأنا أبعت لك العنوان بالظبط. بنبدأ نجيب المعجونة الفاتحة وبنبدأ نوزع على الجزء. طبعا بنستنى لما بينشف وبنبدأ نوزع، مش بنعمل طري على طري عشان الألوان كده هتخش في بعضها. احنا بنسيب المعجون ينشف وبعد كده بنبدأ نجيب المعجونة الفاتحة وبنبدأ نشتغل بنفس الطريقة. طبعا كل ما وانت بتساوي المعجون، كل ما المعجون بيشد شوية بيظبط معاك اكتر، بس ما تسيبوش طبعا لحد ما ينشف خالص. وبنعمل الجزء اللي تحت بنفس الطريقة زي ما حضراتكم شايفين كده. بتبدأ تساوي كل البارز. بنسيب الجزء ينشف وبعد كده لما بيبدأ يعضم وينشف بنجيب معجونة لون أبيض. بعد ما نشف بنعمل تاتشات خفيفة باللون الأبيض وبتدي شكل جميل على الطبيعة زي ما حضراتكم شايفين كده. دي معجونة أبيض مش متلونة خالص. وبنبدأ نساوي بردك الجزء البارز كله زي ما حضرتك شايف كده. طبعا الشغل اللي بنعمله في الجزء اللي فوق بنعمله في نفس الجزء اللي تحت بنفس الطريقة. وهنا طبعا بنبدأ نساوي كل الشغل البارز زي ما حضراتكم شايفين كده. ودي النهاية بتاعت الشغل بتاعنا. طبعا الشغل جمع مع بعضه، شكله بيشيك وعلى الطبيعة شكله في منتهى الشياكة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو أنت مهتم بمجال الديكور والديكورات الحديثة اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير في الفيديو القادم إن شاء الله.